قبل ما تسمع هاد القصة خاصك تعرف واحد الحاجة، ماشي كل عائلة كتبان سعيدة راها آمنة. هادي كانت طبيبة ناجحة خدامة في سبيطار كبير، عندها دار وطوموبيل وعندها الولاد، مزوجة براجل صالح، الناس كاملين كيشهدوا ليه بالاخلاق، حياتهم كيحلموا بها بزاف الناس. ولكن وسط هاد الهدوء جا قرار اللي بدل كل شيء. راجل قال لمرته بغيت نتزوج بالمرة الثانية، ووعدها باللي ما غاديش يتبدل عليها ويبقى معاها ويعدل بيناتهم. الزوجة وافقات، ولكن الوعد ما كيهدأش القلب الا دخل ليه الخوف. الغيرة ديالها كبرات وغادي دير كارثة خطيرة. الراجل تزوج بالزوجة الثانية، صاحبت مرته فتحت باب اللي ما كانش خاصو يتفتح، باب سبب عدم الانجاب الحياة كاملة، وسبب سرطان ومرض اخر خطير. وحلم واحد شافته الزوجة قدر يبدل كل شيء. هاد القصة ماشي خيال وماشي حكاية للتسلية، هاد القصة حقيقية كتبين خطورة الغيرة وأصدقاء السوء. خليك معايا حيت اللي غادي تسمع خطير وكيألم بزاف وما كيتنساش. الا كنتي كتحب القصص الحقيقية اشترك في القناة باش توصلك القصة اللي غادي نرفع لكم. ويلا ندخلوا في القصة. غادي نهضر بلسان الطبيبة. انا طبيبة، وضعي المادي مزيان، عندي طوموبيل ودار وعندي بنت وولد. راجلي انسان طيب متخلق وشاد في الدين، ما عمرو ما اذاني بشي كلمة. حتى لواحد النهار قال لي بغيت نتزوج بالمرة الثانية. انا بطبيعة الحال ما بغيتش، ولكن قدر يقنعني بالهضرة الزوينة وباللي بلاصتي ما غاديش تبدل، ووافقت بلساني وقلبي كاره هاد الزواج. بدات كتوصلني خبار ضرتي باللي هي انسانة متدينة ومحافظة على الصالة وكل شي كيهضر عليها زوين، وحتى من راجلي كيشكرها ليا بزاف. انا وليت بحال البركان باغي ينفجر بالغيرة، وليت خايفة شي نهار يجي ويقول لي مرتي حاملة، وإلا حملات منه غادي يزيد يبغيها اكثر. كانت عندي صاحبتي خدامة معايا في السبيطار، كنت كنعاود لها همي وعارفة الوضع كامل، وانا كنسميها صديقة الشر. قالت لي عندي لك الحل، وانتي حيت عزيزة عليا وصاحبتي غادي نوقف معاك. قلت لها شنو هو هذا الحل؟ قالت لي كنعرف واحد الساحرة كل شي كيقول عليها باللي ضربتها ما كتنوضش الغبرة. انا تخلعت، ما بغيتش نتعامل بالسحر، ولكن لحات عليا بزاف. قالت لي سحري ليها ومن بعد توبي الله، راه الله غفور رحيم. حتى وافقت ومشيت انا وياها عند هاد المشعوذة. جات في حي شعبي، دار قديمة كتبان مسخة، الناس داخلين خارجين منها. شدينا الصف مع الناس ودخلنا عند المشعوذة للبيت ديالها، بيت مظلم فيه غير الشمع والمشاش كحلين. بركت قدامها انا وصاحبتي وقلت لها شنو بغيت. قلت لها بغيت ضرتي معمرة ولد وبغيت راجلي يطلقها. جاوباتني وقالت لي هادشي ساهل بزاف وماشي انت الاولى اللي غادي تجي عندي على هاد الغرض. قالت لي جيبي لي شي حاجة ديالها ورجعي عندي. خرجت انا وصاحبتي، جيت لداري وهضرت مع بنتي وقلت لها فين كنت. بنتي تقلقات مني بزاف، ولكن الشيطان عاونني عليها وقدرت نقنعها. قلت لها اتصلي بباباك وقولي ليه بغيت نجي عندك نتغدى معاك، ودخلي للبيت النعاس ديالها وخودي ليها اي حاجة ديالها، حوايج، خرقه تاع الحمام اللي لقيتي قدامك خوديها. بنتي اتصلت بباباها ومشات عندهم. مراتو رحبت بنتي بزاف وتخلات فيها ومخلات ما دارت عليها. بنتي تغدات معاهم وخلات ضرتي حتى دخلت الكوزينة الطيب اتاي، وهي تدخل لبيتها بيت الناس. هزت لها الخرقة تاع الحمام والمشطه دارتهم في الصاك، شربات معاهم اتاي وقالت لها ماما عارضه عليك بغاتك تجي تعشي معانا غدا. ضرتي وافقات، وبنتي جات لعندو وجابت لي المشطه والخرقه تاع الحمام، وانا مباشرة ديتهم عند المشعوذة. المشعوذة سحرت لضرتي قدامي بالمشطه والخرقه تاع الحمام، عطاتني سحور قالت لي سيري دفني في شي بلاصة بيشوفك حتى شي واحد، وعطاتني جوج قرعات فيهم مادة كحلة، وحده قالت لي خويها لها على العتبة، والاخرى ديريها لها في شي حاجة تاكلها اولا شي حاجة تشربها. خرجت ومشيت مباشرة لدار ضرتي، خويت ليها القرعة اللي عطاتني المشعوذة قدام العتبة ديالها. في الغد جاو باش يتعشاو معانا، تعشينا وضحكنا وقلت لها ديريني اختك اللي تقالت عليك خفافت عليا. ومشيت نجيب ليهم العصير، وخويت ليها السحور اللي عطاتني المشعوذة في الكاس ديالها. وانا جايبه الكيسان تاع العصير وخايفة وفرحانه، خفت تعيق ولكن شربات وما حساتش بيه وانا نفرح. المهم خرجوا ودازت سيمانه ولات كتحس بالحراق في كرشها. كيعاود ليا راجلي باللي كانت كتقوم الليل كتصلي وكتبكي وكتغوت من شدة الحريق، ولات كتنزف بزاف. داها راجلي للسبيطار، داروا لها التحاليل، وهنا كانت الفرحة بالنسبة ليا. قالوا لها عندك سرطان الرحم، وقالوا لها خاص تحيدي الرحم ضروري. قالت لهم لا، واش بغيتو تحرموني من الاولاد؟ ورفضات دير العملية ازالة الرحم، وهي كتصبر للصداع في كرشها وكتصلي حتى كنسمع الهضرة اللي ما بغيتش نسمعها. وهي كتقوم الليل شافت حلم، شافت كلب كحل كياكلها من كرشها. قالتها لصاحبتها مفسره ديال الاحلام، وصاحبتها فسرت لها الحلم وقالت لها والله اعلم راه عندك سحور، وان شاء الله غادي نعطيك واحد الزيت العود مرقي بالرقيه الشرعية، دهني به كرشك وشربي منه وباذن الله غادي تولي بخير. انا غير سمعت هاد الهضرة تلفت ومشيت مباشرة كنجري عند المشعوذة. قلت لها كل شيء. المشعوذة قالت لي بصح الا عطاتها هاد الزيت العود اللي مرقي بالرقيه الشرعية ودهنت به وشربت منه غادي تبطل السحر وغترجع صحيحه كما كانت. قلت لها شنو هو الحل دابا؟ قالت لي الحل ندير لها سحور اخر، والحل الثاني نسحروا لصاحبتها اللي كتفسر لها الاحلام. قلت لها كيفاش غادي نسحروا لصاحبتها؟ قالت لي جيبي لي النمرة ديالها وهضري معاها قدامي ودير مكبر ديال الصوت، وانا غادي نسحر ليها من صوتها. وهذا النوع تاع السحر الاخوان راه كاين. الزوجة الاولى كتقول مشيت عند ضرتي وقلت ليها شفت واحد الحلم وبغيت صاحبتك تفسروا ليا، عطيني النمرة ديال التليفون ديالها نتصل بها. عطاتني النمرة ديالها ومشيت عند المشعوذة واتصلت بالمفسره وطولت معاها الهضرة. الساحرة كتقول كلام شرك بالله وسحرت لها من صوتها وعطاتني سحر اخر باش نعطيه لضرتي تاكلو. رجعت عند ضرتي ودرت ليها سحور في الماكلة كلاتو قدامي. دازت يومين قال لي راجلي باللي مرتو تزاد عليها الحال وصاحبتها ولات زيزونه. فرحت بزاف من هاد الخبار. راجلي بقى حتى قنع مرتو باش تحيد الرحم ودير العملية، وضرتي حيدات الرحم وما عمرها ما غادي تولد ولا تشوفهم. وخا هكاك مرتاحيتش، بغيتها تطلق. رجعت عند الساحرة قلت لها بغيت تسحري الراجل باش يكرهها ويطلقها. قالت لي جيبي لي شي حاجة ديالو. مشيت وجبت ليه الشورت ديال راجلي، سحرت ليه. راجلي ما بقاش كيمشي عندها ولا كيكرهها، وقال لي غادي نطلقها. فرحت بزاف. اللي وقع من بعد هو مرتو شافتني في المنام كنسحر ليها وشافت فين دفنت السحور. قالت الراجل شفت مرأة بنفس المواصفات ديال مرتك كتسحر لينا وشفت فين دفنات السحور، اش بان ليك نمشيو نشوفو واش هاد الحلم بصح ولا لا؟ مشى راجلي ومارتو البلاصة اللي شافت في المنام، كيحفروا وكيجبدوا السحور اللي درت ليهم في المسدود مسامر وشي تخربيق. كيف ما شفنا هاد الزوجة الاولى سحرت للمفسره باش ما تبقاش تفسر لضرتها حتى شي حلم، ولكن الله كبير. المراة شافت حلم ما كيحتاج لشي تفسير. الراجل اتصل بخو مرتو وهو معصب بغى يتفرقع، قال لي شوف قول لاختك الكافرة الفاجرة الساحرة انت مطلقه انت مطلقه انت مطلقه 3 د المرات حيت سحرات ليا، انا غادي نرسل لك التصويره تاع السحر. ماشي كل شي ساهل هنا، المفاجاة في اللي غادي تسمع. بنت الطبيبة اللي دخلت البيت النعاس ديال مرت بوها واللي عندها يد في هذه الجريمة، جاها سرطان في الرحم، تصابت بالعقم وطلقها راجلها. والزوجة الاولى كتقول ولدي اللي كتنحلم يكون انسان مهم ويخدم في شي منصب كبير ولا مبلي بالمخدرات وضاع مني. وصاحبتي اللي داتني عند المشعوذة ولدها تسطى وضربته طوموبيل ومات، وانا وليت كنحس بالدوخه. منين درت التحاليل قالوا لي باللي عندك السرطان في المخ. حياتي كانت ضاويه ولات ظلام، وليت عايشه غير بالدواء، وبنتي كتبع عند طبيب نفساني. اتصلت بخضرتي وقلت لي بغيت تقول لاختك تجي عندي ضروري وجي معاها الا بغيتي. جات عندي ضرتي وحكيت لها كل شيء. انا كندوي وهي كتبكي، انا كندوي. وهي كتبكي، وقلت لها كل شيء، باللي انا اللي سحرت ليها، وقلت لها انا اللي سحرت لصاحبتك، وقلت لها سمحي لي. قالت لي حرمتيني من الاولاد وشوهتيني وبعدتيني على راجلي وبغيتيني نسمح لك. انا والله ما نسمح لك، وكنطلب الله يحرمك من رحمته كيف ما حرمتيني من الاولاد. واش هاد القصة سهلات؟ لا، حيت السحر ما كيموتش بسهولة. السؤال اللي بقى مطروح، واش الغيرة كانت كتستاهل كاع هاد الارواح، ولا الشر اللي دخل القلب ما كيوقف حتى كيدمر صاحبه؟ وإلا وصلتي هنا وسمعتي القصة كاملة وكيعجبوك القصص الواقعية، اشترك في القناة وفعل الجرس باش توصلك القصة قبل اي واحد اخر. نتلاقاو في الحلقة الجاية مع قصة جديدة وبحقيقة اخرى.